حلو الجو لو بردان؟ لا والله حلو الجو. صباح الخير. صباح الخير. البس لك بنطلون لو تبقى بالشورت؟ ابقى بالشورت. والله زين الجو. بس هي اليوم مو كلش راح تصعد الحرارة، حد هاليل 14، بس ما تمطر، راح تبقى شمس. تاخذ لك بنطلون للاحتياط لو لا؟ ابقى بالشورت. هو حلو الجو، بس انت بعد تعودت على الجو، صحيح؟ انا اقدر على البارد، بس هو الجو هو مو بارد، بالشمس شوف حار كلش، بس بعدنا الصبح حتى ب8 ما صايرة، بس بس لا، ب8 إلا ثلث احنا نطلع. يعني عبالي لو أول شي رأسا نقعد النوم، يعني مو شمس. بس هيك بس من كان تمطر. بس هاي تمطر. بس من تمطر ما تطلع شمس. بس يومية شمس. بس بس إذا بالشتاء. شمس ومطر ريخة. اي صحيح، قوس قزح. يصير شلون جو نظيف من الصبح، يعني حتى سيارات ماكو هواية. نقي. تعرفين ليش؟ ليش؟ تعرفون ليش؟ ليش؟ هذا واحد من المدرسة لازم يقعد من الصبح حلو، وهسه انه هو مو وقت ما نقعد. يعني بس هواية عندهم أشغال. إيه. بس هنا أنت بس صح ما حكيت. يطلعون، يعني ما يطلعون. صح حكيت، يعني أكثر الأشغال تبدي الساعة 10، الساعة 9، فيش عندهم يقعدون من الصبح، واكو أشغال من 7 يروحوا لها. اكو شغلات يشوك وشغلات يش. أهل السوبر ماركتات يقعدون من وقت يتحضرون ويعجنون للمعجنات وللخبز. طبعا بس قبل لا باقي يجون الناس صح، حتى ياخذون قبل. الناس. عافية. ما يصير، اي صحيح، يعني ما يصير، هم يظلون بالسيارة، يظلون بعدين ما يصير يخافون وينامون. ما يصير، يعني اكو طبخ مرات يطول. صحيح. لازم خاصة قبل لا المعجنات. يجون هو متخلص الأكل. صح. يسويه. يكونون رأساً. مجهزين وكاملين بحيث الزبائن من يجون يردون يشترون جاهز. اسمع العصافير ايش قد حلوة. حلو. أنا كلش أحب صوت العصافير. حتى وأني هاي حتى بالجينجو يشي. بس أقول لك ترى تمشي سريع وإحنا طالعين من وقت. ليش تخلينا مشتولين ليش واقفين؟ كيف دا أسوي؟ أنت سريع وتخليني أمشي وياك. ليش؟ كل مرة نطلع من وقت قبل فترة ونقول هيك نمشي على كيف، نتأمل صوت العصافير والشمس، يخلينا نركض. لا، نركض لا، يخلينا. صدق على كيف. متعودين نمشي، يعني مو بطيء هيك نتمخطر، متعودين نمشي سريع. يعني ما أعرف. أي. أني هم أبد ما أعرف، حتى من كنت حامل بيكم ما أمشي هيك، أركض. ركض حتى بالمسواك. يلا حبيبي، اجا باصك اليوم من وقت قبل دقيقة. يلا باي باي. باي. باي قلبي. أكمل طريقي بعكس الاتجاه، عندي بريد لازم أوديه، نتمشى شوية. همزين اجى من وقت اليوم. بس هو هاي السايق الجديد، لأن هذيك المرة عندها عطلة إجازة، كلش حذرة، كلش حذرة بالسياقة، يعني الطسات تظل واقفة مو تمشي بطيء، واقفة وعلى كيف تجتازها. هيك شوية كانت سريعة بالسياقة، بس يعني تسوق كل الزين هم، بس بشوفها مثلا بالطسات ما تبالي، يعني عادي كأنه تعرف، بس هاي بعد أكثر حريصة. Elephant. راح نشوف اذا نقدر نبدل الضوء مالتنا او لا. ايش؟ اكلي اكلي اكلي. ايش؟ احنا طبعا ذابين الوصل، بس نعرف التاريخ بالضبط، واذا مدفوع بالكارت مو كاش، احتمال يقدرون يطلعوه من الانترنت التاريخ مالته. ما صار لنا، لان تقريبا 11 12 بالضبط اخذناه، يعني 6 اشهر هيك شيء. والله مزون. وانتي اليوم ماكو مدرسة، معطل. Golf. طلعته طبعا بالكمبيوتر شنو كل شيء مشترين بهذا التاريخ، وراح يجيبوا لنا واحد جديد. كل شيء موجود بالكمبيوتر. كله يعني موجود. ما دافع كاش. اي، بالكارت هذا بالكارت. الشيء يسهل هوايه، فالحمد لله. انا ما ادفع كاش، كله pay. ما ضاعت علينا يعني، لان غاليات بصراحة وجديدات حديثات. طبعا. وهاي النوعية يعني قالوا ما يخرب. اصلا ما مفتوح، صار له يمكن total كله ساعه، ساعتين. اي، ما فاتحين هوايه. ابد. جهة الباب، تعرفون انتم نشتغل، ها عيني. وهاي مايا الحلوه. هاي الباربي مالتنا باردة، لا لابسة كولون ثخين، حلو الجو حبيبي. يلا تخلصي حتى اغسلك. انت مرتها. Okay، اخذنا واحد جديد واخذنا الوصل هالمرة، اني ضميته بجزداني حتى ابد ما يضيع، لان حرامات بصراحة. لا، وما نظل رايحين جايين، كل مرة يكون خلص بعد، ها هي. حدنا غيري. اي، واحد جديد. هاي شنو؟ ليش لاك شبيه؟ خرب خرب. مشان. هو بي ضمان سنتين، هذني بيهن ضمان. تريدها للسيارة هاي بكة؟ المحل الجديد. هاي أول مرة ندخل له. هاي مال شوي تنحط قدام المنقله، بس عندي عندي وحده بهولندا نفسها، بس ما قدرت اجيب. هاي ثلاجة، ثلاجة مال السيارة. اي، عشان عندنا. اي، لا هاي ثلاجة كلش ثلاجة، يعني من صدق ثلاجة مو حافظة. يلا. يلا يلا، خلينا نشوفه. حلو هذا، حلو ما طول منزلي، حلو. انا احب المحلات المنزلية. والله احنا بالمباقي. تعالي ميو. هذا مثل ايكيا. ايوه. بس على اصغر. هسه يبين من هذا اذا كان رخيص، يعني احتياجي اسعارها. اي. اسعار اعتياديه. اي، بس هنا لان البعد الاماكن وكثرة الناس، اكو اكثر من محل، اكو اكثر من محل. هواية محلات. مسافات يعني مو تقطع مسافة طويلة تلاقي لك بس محل. لا. ما هي اكو هواية ما يصير. محلات هنا، كلش اكو هواية محلات هواية. مختلفه. يعني صح نفس الاشياء هي، بس لازم محلات. بس تختلف بالاسعار. اي، الاسعار. شكول البشر اللي يدخلوا له. ليش تضحكين؟ هي الشكول مختلفة بكل مكان. يلا تعالوا. شوفي هذا ايش قد هنا، 3 ب 49، 8 بيها. 349. اي، ب 149، 8 الواحد. 8 شده. والقطعه الواحدة ب 70. اي، شده يا ورد. شده. شده يا ورد. شده. باعي عندهم همين هنا، على مود واحد يعرف. شوفي مال الحمام بوقتها منه، شو اسمه، هاي الصوندات اللي دورت عليها موجودة هنا. شوفي هذا كامل. حاليا دناخذ محتاجات لتصليح الجام. نحتاج درج، مو درج عادي، وعيد يكون سهل من يصعد وينزل وآمن. ها؟ هلا بيدوي. بيدوه، صحيح. ومين بيدوي؟ هذا همينه بيدوه. إيه. بعد ليش تلزميه؟ رجعيه بمكانه، عافية. ومين بيدوي؟ زين، هذا الدواء المن؟ أنا أشتري. للسيارة. أشتري. اي، هاي هنا مكان. أنا. طبعا دخلنا، هو محل كلش كبير مال كل شيء، بس هاي الجهة خاصة بس للسيارات، خاصة كلها. ابو مازن تعرفون يصلح هسه ال Dodge، فمحتاج هواية ادوات الها للبخ، للصبغ. اي طبعا، ما بعدين تصير سويدية تصلح، هو الشركة تسويها. وهناك طبعا هم افترينا، اخذنا كم شغلة، هي صح نواعم بس محتاجيهن. وبعد جارين البحث. هاي هي درج، وهي يقعد عليها من يتعب، وهي صندوق مال عده، من يشتغل يحط بيها كم شغله هنا، عرفت؟ عرفت. فيسأل ايات شنو هاي، فكامله مكمله يعني. اي، من يتعب همينه مثلا من الشغل ياخذ استراحه هيك. وأنا مسجون براكي. بس هذا اعتقد احسن ل3 ايام. شنو الفرق؟ ها؟ شنو الفرق؟ ما ادري، اعتقد هذا يتبدل. هذا يتبدل. شنو هذا، مثل الترموستات؟ ما اعرف سارة، ما اعرف، لا تساليني. هو الطاقة مال شو ما اعرف. الضوء كله. بس أنا جنت حذائك وهدومك. بس أنا أبي. قلت لها شنو هو، ما صار لا يخرب يعني كله. هو يقولون مو ما صار. 3000 ساعة يشتعل، تقولون شلون هيجي؟ شو مشغلين؟ هذا الوحيد اللي ما فاتحي، كانت هوسه هنا لما كنا نوصل للباب. وين اكو حرارة هسه؟ هذا يشتغل وذاك يشتغل، الله اعلم شنو لازم اسوي بيدي.